جی تیار ہو؟ میں تیار ہوں کی تیاری کیتی جائے؟ سر جی پانی وغیرہ رکھ لیا سارا کچھ کر لیا صرف دم شروع کرنا پڑے گا اوپن گاز کر کے کام پہ لاؤ. اچھا اچھا ٹھیک ہے، پانی نیڑے ہی رکھو، کھول ڈھکن کھول کے نا، وہ بھی تھوڑی تھوڑی آواز. بالکل نال رکھیا پانی. ہاں ٹھیک ہے، انہوں نے کان دے بالکل قریب کرو موبائل، بسم اللہ پڑھ کے. ہاں جی، تصویر کتا شتا ہے نیڑے تے دور کر دیو. کتا وغیرہ کچھ بھی نہیں گلا دے. جاندار دی تصویر یا کتا کوئی ہے نا، وہ اپنے تو دور کر دو. کوئی چیز نہیں ادھر ویسے کوئی چیز نہیں. چلو ٹھیک ہے، میں شروع کر لوں. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر ويتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما لهم في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله
لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ہاں جی انہوں نے کی نا ہے تہاڈا؟ ہلو ہاں جی انہوں دا نام میں پوچھ رہا نا، انہوں نے نزدیک رکھو، انہوں دی کی حالت ہوئی ہے پڑھائی سننے تو بعد؟ ہیں انہوں نے کی حالت انہوں دی ہوئی ہے پڑھائی تو بعد؟ آنکھ کھولی ہے؟ اچھا چلو ٹھیک ہے، لاؤ کان نال لاؤ انہوں نے. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم. شروع کھولیے آنکھ یا درمیان وچ کھولیے یا پڑھائی دے آخر وچ کھولیے؟ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من همزه ونفخه ونفثه بسم اللہ الرحمن الرحیم. شہد اللہ انہ لا الہ الا هو والملائکة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واسب إلا من خطف الخطف فأتبعه شهاب ثاقب فاستفتهمهم أشد خلقا من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين وقالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطل إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى إن الدين عند الله الإسلام واختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب أعيذكم بكلمات الله التامة من كل عين لامة ومن كل شيطان وهامة أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما بسم الله أرقيكم من كل شيء يؤذيكم من شر كل نفس أو عين حاسن بسم الله يرقيكم والله يشفيكم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. ہاں جی مکمل ہوش آ گئی ہے ہوش آ گیا الحمدللہ ماشاء اللہ الحمدللہ الحمدللہ انہوں نے ہوش آ گئی ہے پہلے بے ہوش سن یعنی بالکل بے ہوش سن اور ہن مکمل ہوش چن بالکل ہوش کیا واسیاں بہت آئی ہیں اچھا اچھا ٹھیک ہے الحمدللہ ٹھیک ہے چلو ٹھیک ہے اللہ پاک رحمت کرے بس نا کوئی اے کہ اللہ دی کوئی نافرمانی نہ ہون دے گھر ٹھیک ہے نا ہاں اے دم کرتا ہے تے تسی نا قرآن کو پڑھا ہے تواڈے چوں گھر وچ ہاں جی قرآن پڑھے سر جی اچھا اس طرح ہے کہ میں تانوں
ਮੈਸੇਜ ਕਿਉਂਕਿ WhatsApp ਕਾਲ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ, ਸਿੰਪਲ ਕਾਲ ਹੈ ਨਾ, ਤੇ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਆਇਤਾਂ ਭੇਜ ਦੇਵਾਂ ਲਿਖ ਕੇ ਮੈਸੇਜ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਉਹ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਨਾ ਤੇ ਪਾਣੀ ਦਮ ਕਰ ਲੈਣਾ, ਜਿਵੇਂ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਦਮ ਹੁਣੇ ਤੁਹਾਡਾ ਪਾਣੀ। ਜੀ ਜੀ ਮਰੀਜ਼ ਨੂੰ ਤੇ ਪਾਣੀ ਨੂੰ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਮ ਕਰਨਾ ਹੈ ਤੁਸੀਂ। ਠੀਕ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਸਵੇਰ ਸ਼ਾਮ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਇਹ ਦਮ ਕਰਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਿਲਾਓ ਤੇ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਫੂਕੋ ਵੀ। ਠੀਕ ਹੈ। ਹਾਂ, ਅੱਛਾ, ਇਹ ਪੜ੍ਹਾਈ ਜਿਹੜਾ ਮੰਜ਼ਿਲ ਹੈਗੀ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ? ਮੰਜ਼ਿਲ ਜੀ ਮੰਜ਼ਿਲ ਕਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ? ਮੰਜ਼ਿਲ ਮਕਾਨ ਜੀ। ਉਹ ਮਕਾਨ ਦੀ ਮੰਜ਼ਿਲ ਨਹੀਂ, ਕੁਰਾਨ ਮਜੀਦ ਦੀਆਂ ਆਇਤਾਂ ਦੀ ਕੁਝ ਮਜਮੂ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਮੰਜ਼ਿਲ ਕਹੀਦਾ ਹੈ। ਪੁਰਾਣੇ ਪਾਸ ਗਏ ਆ, ਮੰਜ਼ਿਲ ਭਈਆ। ਬਾਹਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੈਂਡ ਕਰਨਾ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨੰਬਰ ਦਿੱਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਸੈਂਡ ਕਰ ਦੇਣਾ, ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਮਝਾ ਦੇਣਗੇ ਸਾਰੀ ਗੱਲ। ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ? ਠੀਕ। ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਪਾਣੀ ਹੁਣ ਸਰ ਦਮ ਹੋਇਆ ਵਾ, ਇਹ ਪਿਲਾਓ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਇਹੀ ਪਾਣੀ ਪਿਲਾਈਏ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ? ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਪਿਲਾਓ। ਤੇ ਗੁਸਲ ਕਿੰਨੇ ਦਿਨਾਂ ਬਾਅਦ ਕਰਦੇ ਨੇ? ਹਾਂ, ਜਦੋਂ ਵੀ ਗੁਸਲ ਕਰਨ ਨਾ 2 4 10 ਦਿਨ ਜਿੰਨੇ ਦਿਨਾਂ ਬਾਅਦ ਕਰਨ, ਤੇ ਬੇਰੀ ਦੇ ਪੱਤੇ ਉਬਾਲ ਕੇ ਉਹਦੇ ਪਾਣੀ ਨਾਲ ਕਰਾਉਣਾ ਇਹਨੂੰ ਗੁਸਲ। ਠੀਕ ਹੈ ਸਰ। ਠੀਕ। ਜਿੰਨਾ ਯਾਨੀ ਮਿਕਸ ਕਰਕੇ ਨਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੰਨਾ ਸੌਖਾ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ। ਹਾਂ, ਬੇਰੀ ਦੇ ਪੱਤਿਆਂ ਨਾਲ ਗੁਸਲ। ਤੇ ਪੜ੍ਹਾਈ ਹੈ ਮੈਂ ਆਇਤੁਲ ਕੁਰਸੀ, ਅਲਹਮਦੁ ਸ਼ਰੀਫ, ਆਇਤੁਲ ਕੁਰਸੀ ਤੇ ਆਖਰੀ 4 ਕੁਲ। ਠੀਕ ਹੈ। ਇਹਦਾ ਦਮ ਕਰਨਾ ਹੈ ਪਾਣੀ ਦੇ ਵੀ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ। ਠੀਕ ਹੈ। ਪਾਣੀ ਹੋਰ ਮਿਕਸ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਇਹਦੇ ਚ, ਇਹੋ ਹੀ ਪਿਲਾਓ, ਖਤਮ ਹੋਵੇ ਤੇ ਤਾਜ਼ਾ ਦਮ ਕਰੋ। ਠੀਕ ਹੈ। ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆਈ? आगे सर समझ आ गया। के पढ़ना है? आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, मुकम्मल अल्हम्दु शरीफ, आयतुल कुर्सी, आखिरी 4 कुल। ये 3 वारी पढ़ के मतलब सूरत फातिहा भी 3 वारी, आयतुल कुर्सी भी 3 वारी, कुल हुवल्लाह भी 3 वारी, कुल औज़ बिरब्बिल फलक भी 3 ਵਾਰੀ, ਕੁਲ ਔਜ਼ ਬਿਰੱਬਿਨ ਨਾਸ ਵੀ 3 ਵਾਰੀ। ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖੁਸ਼ ਰੱਖੇ। ਤੁਸੀਂ ਸਮਝ ਗਏ ਹੋ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਸਮਝਦਾਰ ਬੰਦੇ ਹੋ। ਇਹ ਅਗਰ ਟਾਈਮ ਨਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਦਮ ਕਰ ਦਿਓ। ਠੀਕ ਹੈ। ਨਹੀਂ ਟਾਈਮ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਗਾ? ਟਾਈਮ ਹਾਂ ਬਸ ਠੀਕ ਹੈ। ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਇਲਾਜ ਹੈ। ਅੱਲਾਹ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਿਹਤ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਦੁਆਵਾਂ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ ਹੈ। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।